يا أيها المتفرجون تنافروا في الضم وابتعدوا قليلا عنه كي تجدوه فيكم حنطة ويدين عاريتين، وابتعدوا قليلا عنه كي يتلو وصيته على الموتى إذا مات، وكي يرمي ملامحه على الأحياء إن عاشوا. أخي أحمد، وأنت العبد والمعبود والمعبد، متى تشهد؟ متى تشهد؟ متى تشهد؟ سائرا بين تفاصيل اتكأت على مياه فانكسرت، أكلما نهدت سفرجلة نسيت حدود قلبي والتجأت إلى حصار كي أجدد قامتي. يا أحمد العربي، لم يكذب علي الحب، لكن كلما جاء المساء امتصني جرس بعيد والتجأت إلى نزيفي كي أحدد صورتي. يا أحمد العربي، لم أغسل دمي من خبز أعدائي، ولكن كلما مرت خطايا على طريق فرت الطرق البعيدة والقريبة، كلما أخيت عاصمة رمتني بالحقيبة، فالتجأت إلى رصيف الحلم والأشعار. كم أمشي إلى حلمي فتسبقني الخناجر، لا تسرقوه من السنون، لا تأخذوه من الندى، كتبت مرافيها العيون وتركت قلبي للصدى، لا تسرقوه من الأبد وتبعثروه على الصليب، فهو الخريطة والجسد وهو اشتعال العندليب، لا تأخذوه من الحمام، لا ترسلوه إلى الوظيفة، لا ترسموا دمه وسام، فهو البنفسج في قذيفة، صاعدة نحو التئام الحلم تنكمش المقاعد تحت أشجاري وظلك، يختفي المتسلقون على جراحك كالذباب الموسمي، ويختفي المتفرجون على جراحك. فاذكريني قبل أن أنسى يدي، وللفراشات اجتهادي والصخور رسائلي في الأرض، لا طرودة بيتي ولا مسدة وقت، وأصعد من جفاف الخبز والماء المصادر، من حصان ضاع في درب المطار، ومن هواء البحر أصعد، من شظايا أدمنت جسدي وأصعد، من عيون القادمين إلى غروب السهل أصعد، من صناديق الخضار وقوة الأشياء أصعد، أنتمي لسمائي الأولى وللفقراء في كل الأزقة ينشدون صامدون وصامدون وصامدون. كان المخيم جسم أحمد، كانت دمشق جفون أحمد، كان الحجاز ظلال أحمد، صار الحصار مرور أحمد فوق أفئدة الملايين الأسيرة، صار الحصار هجوم أحمد والبحر طلقته الأخيرة. يا خصر كل الريح، يا خصر كل الريح، يا أسبوع سكر يسمى العيون، ويا رخامي الصدى، يا أحمد المولود من حجر وزعفر، ستقول لا، ستقول لا،
جسدي بيان القادمين من الصناعات الخفيفة والتردد والملاحم نحو اقتحام المرحلة. ستقول لا ويدي تحيات الظهور وقنبلة مرفوعة كالواجب اليومي ضد المرحلة. ستقول لا يا أيها الجسد المدرج بالسفوح وبالشموس المقبلة. ستقول لا يا أيها الجسد الذي يتزوج الأمواج فوق المفصلة. ستقول لا وتقول لا وتقول لا وتموت قرب دمي وتحيا في الضحيم. ونزور صمتك حين تطلبنا يداك وحين تشعلنا اليراع. مشت الخيول على العصافير الصغيرة فابتكرنا الياسمين ليغيب وجه الموت عن كلماتنا. فاذهب بعيدا في الغمام وفي الصراع. لا وقت للمنفى وأغنيتي، سيجرفنا زحام الموت. فاذهب في الزحام لنصاب بالوطن البسيط وباحتمال الياسمين. واذهب إلى دمك المهيئ لانتشارك، واذهب إلى دمي الموحد في حصارك. لا وقت للمنفى وللصور الجميلة فوق جدران الشوارع والجنائز والتمني. كتبت مراثيها الطيور وشردتني ورمت معاطفها الحقول وجمعتني. فاذهب بعيدا في دمي، واذهب بعيدا في الطحين لنصاب بالوطن البسيط وباحتمال الياسمين. يا أحمد اليومي يسمى الباحثين عن الندى وبساطة الأسماء، يسمى البرتقال. يا أحمد العديد كيف محوت هذا الفارق اللفظي بين الصخر والتفاح، بين البندقية والغزالة؟ لا وقت للمنفى وأغنيتي، سنذهب في الحصار حتى نهايات العواصم. فاذهب عميقا في دمي، اذهب براعم واذهب عميقا في دمي، اذهب خواتم واذهب عميقا في دمي، اذهب سلالم. يا أحمد العربي قاوم. لا وقت للمنفى وأغنيتي، سنذهب في الحصار حتى رصيف الخبز والأمواج. تلك مساحتي ومساحة الوطن الملازم، موت أمام الحلم أو حلم يموت على الشعار. فاذهب عميقا في دمي، واذهب عميقا في الطحين لنصاب بالوطن البسيط وباحتمال الياسمين. وله انحناءات الخريف، له وصايا البرتقال، له القصائد بالنزيف، له تجاعيد الجبال، له الهتاف، له الزفاف، له المجلات الملونة، المرات المطمئنة، ملصقات الحائط، العلم، التقدم، فرقة الإنشاد، مرسوم الحداد، وكل شيء، كل شيء، كل شيء حين يعلن وجهه للذاهبين إلى ملامح وجهه. يا أحمد المجهول كيف سكنتنا 20 عاما واختفيت وظل وجهك غامضا مثل الظهيرة؟ يا أحمد السري مثل النار والغابات، أشهر وجهك الشعبي فينا واقرأ وصيتك الأخيرة. يا أيها المتفرجون تنافروا في الصمت وابتعدوا قليلا عنه كي تجدوه فيكم حنطة ويدين عاريتين، وابتعدوا قليلا عنه كي يتلو وصيته على الموتى إذا مات.
وكي يرمي ملامحه على الأحياء إن عاشوا. أخي أحمد، وأنت العبد والمعبود والمعبد، متى تشهد؟ متى تشهد؟ متى تشهد؟